هذه صنعاء العاصمة اليمنية. فيروس كورونا يعصف بالعالم أجمع، بينما أسواق المدينة هنا لا تزال مكتظة. ولا يكون لها خير، احنا مؤمنين واحنا مسلمين ومتكاتفين ان شاء الله ما يكون لها خير. حين صور هذا الفيلم في 23 من نيسان إبريل، كانت دول أخرى قد أعلنت الإغلاق الكامل. مش انتم خايفين من الكورونا؟ ولا احنا خايفين من ارحم الراحمين فقط. والكورونا ابدا، ما هم الله حيانا. إنهم يبيعون القات، وهي نبتة منشطة، ويعتبر مضغ أوراقها إدماناً متفشياً. تبدو المدينة في حالة نكران، والسوق مزدحمة كعادتها. تسمعون عن مرض كورونا؟ بنسمع لكن ما بنلقى. كيف ما هو مرض ما حد يبصره؟ ما نلقى ان شاء الله. بس يقولون ان الزحمه والاسواق هذه تخليه ينتشر بشكل اسرع. ما فيش قلق على السكينه الموجوده. راحت البلد خلاص ما كل شيء ماي. ايوه، لو في منع يدير اقل شيء يعني المدخول اليومي حقي الذي استطيع ان اقوت به كحالي، يعني قد اجلس في البيت، لكن الان الواحد ما يستطيع ان يجلس قوت يومه. وش رايك بالزحمه هذه؟ الزحمه هي خطا، لكن ما هذه عادات اليمنيين، عادات وتقاليد اليمنيين في القاهره. بالزحمه؟ أيوة. حتى ولو مرض. حتى ولو مرض، شعب يمني لا يبالي. بعد 3 أشهر أنا متوجهة إلى صنعاء. نحن أول فريق أجنبي يصل إلى اليمن منذ وصول الجائحة. هذا أحد أكثر بلدان العالم فقراً، وهو يرزح تحت وطأة الحرب منذ قرابة 6 سنوات. الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل. يقع شمال البلاد تحت سيطرة الحوثيين، وهم جماعة متمردة مدعومة من إيران. يحارب الحوثيون ضد الحكومة المعترف بها دولياً التي انحصر وجودها في الجنوب، وهي مدعومة من التحالف الذي تقوده السعودية وتشارك فيه الولايات المتحدة والمملكة المتحدة. لا يعلم ثلثاء السكان من أين ستأتي وجبتهم المقبلة، والبلد يعتمد بشكل كامل على المعونات الخارجية. حتى الآن لم يؤكد الحوثيون إلا وجود 4 حالات إصابة بالفيروس، لكن الأطباء الذين تحدثت معهم قبل وصولي رووا لي قصة مختلفة. والله حاليا الوضع يعني شبه كارثي، بس المستشفيات ملان، الوفيات برضو ملان، في إصابات برضو في الكادر الصحي، أساتذة كبار في الكادر الصحي للأسف توفوا. أريد الوصول إلى حقيقة تأثير فيروس كورونا على هذه المنطقة التي تمزقها الحرب، بدءاً من صنعاء التي يسيطر عليها الحوثيون. فور وصولي إلى صنعاء دعيت لحضور مؤتمر حول المستجدات المتعلقة بكوفيد. وزير الصحة الدكتور طه المتوكل هو الذي يقود حملة مواجهة كوفيد لدى الحوثيين. وإذا نحمل دول التحالف هذا الإجرام في الجانب الطبي والصحي التي يمنع الحصار دخولها تعد حيوية وأساسية. يهاجم الوزير التحالف الذي تقوده السعودية لمنعها استيراد الأدوية، وينتقد منظمات الإغاثة لخفض تمويلها، لكنه لا يقدم معلومات حول كوفيد. نوال المكحفي من الBBC، بس ايش تعرف ايش آخر المستجدات بالنسبة لجائحة الكورونا، وكمان ايش هي الإحصائيات، كم في متوفيين وكم في مرضى وكم في من الذي تعافوا؟ شكرا لكم. بالنسبة لجائحة كورونا، أولا كما تكلمنا مرارا وتكرارا أن يعني رعاية الله وفضله وعنايته هي التي لطفت كثيرا بالشعب اليمني، وتكلمنا مرارا وتكرارا أننا ننتهج السياسة في التعامل مع المرض غير السياسة العالم التي أوصلت الرعب إلى كثير من المرضى، مما أدى إلى تدمير نفسياتهم وتدمير المناعة. شكرا لكم جميعا. لم يجب الوزير على سؤالي حول الأرقام المتعلقة بكوفيد،
لذا أحاول اللحاق به قبل أن يغادر. ما كانش في ولا متوفي؟ لا ما أكيد في متوفي. بس إيش الإحصائيات؟ هل المفروض إنه ضروري إحصائيات؟ إحنا معنا سياسة واضحة أوضحناها واستراتيجية. شكرا. من الواضح أنني لن أحصل هنا على أي إجابة. أتوجه إذن نحو إحدى أكثر الأسواق اكتظاظاً في صنعاء، باب السلام. كانت هذه أكثر المناطق تضرراً بالجائحة، وقيل لي إن أول حالة إصابة كانت لعامل في أحد المتاجر هنا. هناك علامات إرشادية تحث الناس على غسل أيديهم، لكن أحد المخبرين التابعين للحوثيين التحق بنا ليأمرنا بالامتناع عن تصوير أي شيء يتعلق بفيروس كورونا. بعيداً عن الكاميرا، قال لي أحد الباعة إنني لست بحاجة إلى قناع الوجه لأن كوفيد قد انتهى. كنا بصدد تصوير مقابلة مع أحد الرجال هنا حين قاطعنا المخبر ليملي عليه ما يقول. الوصول إلى الحقيقة لن يكون يسيرا. أيوة بس ليش ما بيخلونا نصور هذا الحلقة؟ أنا صد ما أقدرش أشتغل هكذا. ذهبت للالتقاء بأحد الأطباء. تواصلي مع الدكتور إيهاب السقاف بدأ قبل قدومي إلى اليمن. كنت أتمنى أن يساعدني في فهم حقيقة ما يحدث بالفعل. أخبرني بأن الموجة الأولى قد مرت، لكنها كانت كارثية. انتشر يعني ما قدروش يسيطروا عليه في البداية، انتشر بشكل كبير جدا بين المواطنين مع المخالطين. الدكتور إيهاب هو أخصائي في علم الأوبئة، كان أحد أفراد فريق يشرف على كشف ومتابعة حالات كوفيد. كان فريقه يرفع تقارير حول أرقام كوفيد إلى وزارة الصحة، لكن الوزارة ظلت تنفي علناً أن الوباء قد دخل إلى شمال اليمن. طبعاً ما كان في إعلان على كم في حالات وكم عدد وفيات وكذا، ما أعلنوش على الحالة على شكل أرقام نهائياً. لابد ما يعني نبلغ الجميع أنه فعلاً الوباء موجود وفي حالات وفي وفيات. دكتور إيهاب كان أحد الأشخاص القليلين الذين يدركون الحجم الحقيقي لمشكلة كوفيد. لذا حين احتاجت جدته لرعاية طبية في المستشفى، اتخذ تدابير مشددة، حيث أنه جهز لها جناحاً معزولاً في المنزل. كنت خايف أنه أوديها للمستشفى تصاب بالعدوى، فإذا أصيبت كوفيد-19 بتكون نسبة العلاج أو نسبة الشفاء ضئيلة جداً جداً. فكان ما معيش حل إلا أنه أعالجها في البيت وأوفر لها كل الوسائل والإجراءات الاحترازية. لم تكن وسائل الإعلام الرسمية للحوثيين تنظم اجتماعات صحفية يومية حول نسب الإصابة، بل كانت تعرض عوضاً عن ذلك فيديوهات دعائية حول جهود السلطات في مواجهة الفيروس. كانوا يغلقوا الحارات أو يعقموا الأسواق، يعقموا الشوارع، وما كانش حد عارف إنه هل في هنا حالة ولا لا. لم يعترف الحوثيون بوقوع أول حالة وفاة جراء كوفيد إلا في 5 من أيار مايو، إلا أن وسائل التواصل الاجتماعي كانت تروي قصة مختلفة. انطرحوا ميت الآن بسبب الكورونا. بعد 18 يوماً فقط يظهر هذا الفيديو المصور خارج مستشفى الكويت سرعة تفشي الوباء. كم قد في حالة يا دكتور؟ كم في حالة؟ أمانة الصدق. لكن وفقاً لحكومة الحوثيين لم يكن هناك سوى 4 حالات إصابة بالفيروس. أردت الاطلاع بنفسي على ما يجري. فور وصول الوباء منع الحوثيون الصحفيين من دخول المستشفيات. دامت المفاوضات 2 أسبوعين، وأخيراً سمح لي بالدخول مع مرافقين. تسير جناح كوفيد في مستشفى الكويت منظمة دولية غير حكومية، أطباء بلا حدود، وهي إحدى المنظمات الدولية غير الحكومية التي تعمل في الشمال. المستشفى مجهز جيداً على عكس مستشفيات أخرى هنا، ويعمل فيه عمال محليون مثل الدكتورة رانيا جعشان. يعني في حالات كانت توصل كثير وشفتها أمامي، يعني
توصل بالسيارة والمريض متوفي أصلاً، أو مجرد نقلهم لغرفة الطوارئ يتوفوا في الطريق أثناء النقل. فهذه حالات اللي توفت كثير كان بسبب التأخير. أكدت لي الدكتورة رانيا أن المستشفى كان تحت ضغط كبير. في معظم الدول يعتبر صغار السن أقل عرضة للإصابة، لكن ليس هنا. يكون عندنا الحالات اللي هي فئة الشباب من 25 30 من 35 40. المرضى ما كانش عندهم أي مشاكل صحية سابقة. المرضى اللي قلت لك كانوا يتأخروا عندنا مثلا بعد أسبوعين من بداية الأعراض ومن بداية تفاقم الأعراض، يحطوا على الأكسجين، يحطوا على الجهاز التنفس الصناعي والماسك، ما فيش استفادة. كيف كنتي تشعري أنت؟ الصبح نوبة حساء. يعني تصل حالات عندك المريض يقول لك أنا راكد عليك، أنا معتمد عليك، يعني الأمل الكامل عليك. ذات الشهر لماذا كان المرضى يصلون إلى المستشفى في مرحلة متأخرة حتى تعذر إنقاذهم؟ المنهج الذي تبناه الحوثيون ربما أدى إلى نتائج عكسية، فبينما ظلت السلطات تنكر في العلن وجود مشكل كوفيد، كانت ترسل فرقاً لجمع الحالات المشتبه بإصابتها. صنعاء أنه بينزلوا إلى جانب فريق الاستجابة فريق أمني أو جهات أمنية. والفيروس بيتعدانا داخل، والله بيتعدانا داخل. تظهر فيديوهات منشورة على الفيسبوك رجالاً مسلحين يأخذون مرضى بالقوة. هذه أم تبعد عنوة عن ابنتها. المواطنين أنه يتم التعامل معهم على أساس أنهم ارتكبوا جرم أو ارتكبوا فاحشة أو شيء، حيث أنه يتعامل معهم كأنه مجرم ما هوش مريض. بالتالي في بعض الأحيان وصلت لدرجة إطلاق النار في بعض الأحياء. البيت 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 هذا الحالتين يدكن في الباصات هؤلاء. فهذا السبب أدى إلى إنه بعض يعني الأسر أو الأغلب إنه يخافوا من الإبلاغ، بيخلوا المريض في البيت بيعالجوه. وصل الوباء حارتنا، وصل الوباء حارتنا، بيت القاضي 3 حالات، بيت البيضاني حالات. وسائل التواصل الاجتماعي كان الكل بيتكلم إنه الوفيات هنا الوفيات هناك، الحالات إصابات، الشارع الفلاني أغلق تماماً. كثيرون ماتوا في منازلهم ورميت جثثهم في الشارع، كما تبينه هذه اللقطات المصورة بهاتف نقال. ما كانش حتى وزارة الصحة مش عارفة كم العدد، لأنه ما حدش خلاص فقدوا الثقة وما عاد حدش بيبلغ. لكن الدليل كان في وسائل التواصل الاجتماعي. الناس ينشرون تعازيهم في فقدان أقاربهم وأصدقائهم. خلال أسبوع واحد في شهر حزيران يونيو أحصينا مئات المنشورات على الفيسبوك، مثل هذا المنشور من عائلة جار الله التي فقدت 3 أخوة. كل مشاهداتي أقنعتني بأن حصيلة الوفيات هنا أكبر بكثير مما تصرح به السلطات. حاولت كثيراً الحصول على مقابلة مع وزير الصحة لدى الحوثيين لأسأله بشكل مباشر. أخيراً وافق أن يقابلني في مدينة الحديدة الساحلية. كان السعوديون قد قصفوا هذا الطريق أكثر من مرة. إنها رحلة خطيرة دامت 6 ساعات. سواء سلموا بذلك أم لا، فإن كوفيد يشكل تحدياً عظيماً أمام الحوثيين، وحرب التحالف ضد الحوثيين اقتصادية كما أنها عسكرية. خلال السنوات ال5 الأخيرة فرض التحالف الذي تقوده السعودية حصاراً على مناطق سيطرة الحوثية في الشمال، يهدف ذلك إلى منع الحوثيين من إدخال السلاح. لكن الحصار يمنع أيضاً وصول الإمدادات بالدواء والغذاء والوقود، وتقول الأمم المتحدة إن ذلك سبب معاناة كبيرة. لا يسمح للسفن وحمولاتها بالدخول الميناء إلا بعد انتظار طويل.
مكان لقائي مع الوزير هو مستشفى الحديدة المركزي. يريد الوزير أن يطلعني على تأثير الحصار على الناس هنا. جناح الطوارئ مكتظ بالأطفال، معظمهم يعانون من سوء التغذية. كم وزنه هذا؟ كان مرقد والآن رجعنا. يعني الآن أين دول العدوان إدخال المساعدات؟ سوء التغذية بيفتك بنا أكثر من كورونا، بيموتوا فيه أكثر من كورونا. فلماذا التركيز فقط على كورونا وترك سوء التغذية، ترك حمى الضنك، ترك الدفتيريا، ترك هذه الحالات؟ فهناك هناك كيل بمكيالين. الآن هذا سمعتوا بالكورونا؟ لا بغير أنا ما سمعت من الكورونا. طبيعي. إيشو؟ كان معاه سكر ومرض وماتت. كان عندها سكر ومرض وماتت بالكورونا. المنطقة التي أنت عايشة فيها إيش الأشياء التي بتأثر فيكم؟ هذا المرض اللي كلنا افتقعنا منه وارتعبنا ونفتقع على عيالنا من هذا المرض. هذه السيدة قالت لي ما سمعته من أناس كثيرين بأن كوفيد تسبب في كارثة هنا، فلماذا إذن لا يسلم الحوثيون بحجم المشكلة؟ في المئات ربما حتى الآلاف الذي مرضوا بهذا المرض في البيوت وتوفوا، ولا حد عارف عنهم. من المسؤول عن هذا الشيء؟ ليست هناك حالات كما تدعوا، كما هناك يقولون بالآلاف. المستشفيات فتحت، الكوادر الطبية موجودة، التثقيف موجود. من الذي قرر سياسة التكتيم على عدد الحالات؟ ليس تكتيم، وإنما تعاملنا مع المرض كمرض مثله مثل بقية الأمراض. بس مش راضي تقول لي عدد الحالات، فهذا تكتيم. طبعا ليس عندنا مشكلة في أن نبين الإحصاءات. نحن المسألة بسيطة، لكن لا نريد خلق قلق داخل الشعب اليمني، مع أنني أؤكد مرة أخرى بالمجمل أن الحالات والإصابات في المجتمع اليمني أقل من أي دولة من الدول التي ربما في المنطقة. بالعودة إلى صنعاء، المئات يتحدون الفيروس هنا تكريماً للدكتور شفيق العماد، الاستشاري في وحدة العناية المركزة. كان يعمل في عدة مستشفيات في المدينة قبل أن يصاب بالفيروس. على عكس السلطات الحوثية، فإن جمعية الأطباء اليمنيين لا تخفي خسائرها. 107 من عمال الصحة قضوا إلى حد الآن بسبب الفيروس. كان بإمكان أخي شفيق رحمه الله أن يكون مثلي ويبقى في بيته، ما كان سيصل له الوباء، رغم أن احنا نصحنا أو أوصينا، لكن أوصينا على استحياء، لأننا نعلم أنه يقوم بواجبه. فعلاقته بمرضى كانت علاقة روحية، فمن الصعب أن يتركهم في المعركة هذه، بالذات لما يكون معك 200 حالة. عادل العماد طبيب مثل أخيه، ويملك أيضاً أكبر شركة تأمين صحي في اليمن. سألته عما يعتقد أنه سبب تكتم الحوثيين على أعداد حالات كوفيد. عندما أنت تعلن عن مشكلة ما فأنت ملزم بمواجهتها. عندما تتعامى عنها فبالتالي ليس هناك مشكلة، أنت بحاجة أن تواجهها، فأنت تخلص نفسك من مسؤولية، وهذا الكلام مش صحيح. في وقت سابق من هذا العام تضررت المنظومة الصحية كثيراً بعد أن فرض الحوثيون ضريبة على المساعدات الخارجية. الولايات المتحدة ردت بتقليص تمويلها للمساعدات ب$70 مليون، واضطر كثير من برامج المنظمات غير الحكومية للإغلاق. يقول الحوثيون إن ذلك مجرد ذريعة لسحب التمويل. أتيت إلى مستشفى 22 مايو في مدينة عمران لأرى أثر تقليص المساعدات. الأطباء هنا واجهوا المهمة الشبه المستحيلة المتمثلة في علاج حالات كوفيد. كان من أكثر الوفيات بسبب شحات الأكسجين.
الأكسجين كانت قليلة، يعني لو كان في أكسجين من أول موفر كان نسبة الوفيات بتقل. أول شيء ما كان في أدوات حماية، تخيل مش قادرة تنزلي لعند زميلك علشان تساعديه وانت بلا بدلة حماية، نلبس الكمام ونزلنا. طارق قاسم البالغ 26 عاماً كان أول طبيب يعمل في جناح العزل الخاص بكوفيد في المستشفى، وعمل عدة أيام لوحده دون معدات وقائية، فأصيب بالفيروس. تدهورت حالتي مرة وتعبت، وأنا بكانش أشاصر إنه ما أحد ولا أي زميل يرضى إنه إيش يعني يجي بدلي ويكمل المسيرة، وأنا ماشي أسيبهم. وكان المدير يتصل بيقول لي لا عاد تنزل عند الحالة. بعد ما حالتي ساءت قوي ما قدرتش أتحمل، طلعونا غرفة وجهزوا لي كل شيء. ثم الحمد لله حالتي تحسنت. الحرب كلفت عمال الصحة مثل طارق كثيراً، لم يتلقى أي طبيب حكومي راتباً منذ عام 2016، فكان عليهم الاعتماد كلياً على ما تدفعه لهم منظمة الصحة العالمية. بعدين ايش حصل؟ بعدين انقطعت الرواتب، ما عاد بوش. ليش؟ المنظمة انسحبت. وفي ضربة أخرى قلصت عدة دول مساهماتها في منظمة الصحة العالمية، فتوقفت المنظمة عن دفع رواتب الأطباء تماماً في الوقت الذي ضرب فيه كوفيد اليمن. تقول المنظمة إنها لم تتوفر على خيار آخر، وإن غرضها كان تقديم إضافة لرواتب الأطباء وليس تعويضها. كيف أثر فيك هذا الشيء؟ أكيد أثر قوي. أول شيء والله كنت أرسل للبيت مني أتصرف أكل وشرب بس، وبعدين أول ما انقطع ما أقدر أرسل لهم أي حاجة، ما عاد أقدر أرسل لهم. بعض الأطباء امتنعوا عن الذهاب للعمل لانعدام الراتب والمعدات الوقائية، لكن البعض الآخر واصلوا العمل. يرافقني الدكتور طارق للقاء القلة من زملائه الذين واصلوا علاج حالات كوفيد. يعني كانت أول بداية بدأت مخاطرة، يعني مراعين للموت، دخلنا مراعين للموت، احنا ما بيش لا مستحقات ولا حتى التموين لا. اليوم وكم قد لكم أشهر بدون معاشات؟ 9 أشهر. ديون يعني كل موظف بدون له. العناية. وبعد ما استقبلتوا أول حالة كورونا، ما كنتوا تشتغلوا بدون رواتب؟ اشتغلنا بدون رواتب الحمد لله. يقيم الدكتور طارق في هذه الغرفة في المستشفى منذ شهر آذار مارس. يؤكد لي أنه لن يتخلى عن العمل. واحنا ادينا قسم طبي ان اي واحد بحاجه لك وقادر تنفعه تكون معه كائن من كان. بواصل بعملي وبدي جهدي، بتعب صح بتعب زياده بس مش مهم التعب، المهم ابناء بلدي. المستشفيات الحكومية التي زرتها لم تكن لتظل تعمل لولا تفاني بضعة أطباء غير مدفوعي الأجر. طب ليش انتم ما بتدفعوش الرواتب تاع الدكاترة كحكومة أنصار الله، حكومة الشمال، ليش ما بتدفعوا لهم انتم رواتب؟ هاتوا لنا إيرادات ندفع رواتب. بتدفعوا للمقاتلين في الجبهات؟ هل يمكن هذه الأسئلة يعني في يد التحالف؟ الموانئ البرية والبحرية والجوية في يد من؟ النفط في يد من؟ لماذا لا يوجه السؤال هذا؟ فعلا هذا سؤال هام. لماذا لا يوجه إلى حكومة المحتلين ونقول لهم لماذا لا تدفع رواتب الشعب اليمني؟ نحن محاصرين، نحن ليس لدينا أي موارد. لا شك أن الحرب وخفض المساعدات الخارجية صعبت مواجهة السلطات الحوثية لكوفيد، لكن رفضهم التحلي بالنزاهة فيما تعلق بالوباء منع عن الناس معلومات قد تفيدهم في حماية أنفسهم. أتوجه الآن إلى عدن، العاصمة المؤقتة لليمن، التي تسيطر عليها الحكومة اليمنية الموجودة في المنفى مع حلفائها في المملكة العربية السعودية. يقولون إن وجودهم داخل اليمن غير آمن، فهم يحاربون الحوثيين في الشمال
وفي الجنوب يحاولون القضاء على مجموعات مسلحة منافسة لهم في السيطرة. ماذا يحدث حين يصل فيروس كورونا إلى مدينة يقطنها مليون نسمة دون إدارة فعلية؟ هذه مقبرة الرضوان، افتتحت في نيسان أبريل وهي الآن ممتلئة. جنايز كانت تجي بدون يعني تخافي انك تدخل المقبره عاد. بعض العام بابور اسعاف واحد شخصي اسعاف داخلون يدي القته معه نفرين اثنين معه اثنين لابسين هذه الكمامات مغطى كامل ما هذا غسان حفار القبور في المقبرة. منذ أشهر وأكثر من خسر المعركة أمام كوفيد يؤتى به إليه. رجعت شفت يعني مش نفسي ما يكفيناش ان انا اقيس بالمقبره كامل. رجعت جبت اخواني يشتغلوا معي ومرضوا وكانوا الشغل زاد يعني المقبره زادت. والله كنت وانا كل اقوم وانا كل. مثل الشمال ليس من السهل الحصول على أرقام هنا. لا تكاد تكون هناك أي فحوص ولا نعلم عدد المتوفيين جراء كوفيد. وهذا التصريح مسجل به هنا أصل ما قبرش إلا بهذه الورقة. غسان يحتفظ بسجل لكل من قام بدفنه. يجي تصريح دفن، يجي الأصل هذا يخرجوه شهادة وفاة. أنت عادة يعني كم بتقبر في اليوم أشخاص في الأيام العادية؟ كنت أقبر 9 10. وأيام الكورونا كم كنت تقبر؟ أيام الكورونا كنت أقبر 35 40 واحد باليوم الواحد. أصبح إنه الميدان يعني في بقي 1000 1500 1600 المجموع كامل. يعتقد أن الفيروس بلغ ذروته في شهر آيار مايو حين وصل إجمالي الوفيات حسب الأرقام الرسمية إلى 6 مرات ما كان عليه في نفس الشهر من عام 2019. الملعب مليان يعني غير طبيعي. أنا رغم أن أنا غبار هنا ما يعني أول مرة تسوي لي هذه أشوف أنا أول مرة يعني قدم حرب قدم مش كذا. أول حالة كورونا. الله يستر بس. في نيسان أبريل بدأت تنتشر فيديوهات يظهر فيها أناس يعانون من ضيق التنفس. لم يعرف الأطباء طبيعة المرض الذي يعالجون بسبب عدم وجود آلات لاختبار كوفيد. يصور هذا الفيديو لقطات في مستشفى يسمى الجمهورية. العاملون كانوا يصدون المرضى لعدم قدرتهم على استيعاب الجميع. هذا العمل الوحيد اللي شفناه بمستشفى الجمهورية. وبعد ما مات المريض الدكتور ما دخليش. لما كلمت التمريض قالوا فاروق اللي دخليه. ما فيش دكاترة مش موجودين الدكاترة. المسائل يجوا مستشفى الجمهورية تغلق. ما في بيش عمال، ما في بيش أطباء، ما في بيش كوادر. الخوف من الفيروس الجديد نشر الرعب في أرجاء عدن، فأغلقت معظم المستشفيات أبوابها. وخصصت الحكومة في المنفى مستشفى واحداً لاستقبال حالات كوفيد، وهو مستشفى الأمل. زهى عيدروس طبيبة مبتدئة تطوعت للعمل هناك، فاستدعيت للعمل مع وصول الحالات الأولى لفيروس كورونا. ذاك اليوم ما كلمت أهلي، هم مفكرين إنه لسه بروح بداوم في مستشفى ما يستقبلش أي حالات. بكون طوال الطريق، طبعاً في المسافة ما بين بيتي والمستشفى تقريباً ساعة. طول الطريق وأنا مترددة، أكمل ما أكمل، كمل ما أكمل، لين ما وقفت بنص الطريق جنبت السيارة على جنب. جلست أفكر إنه زهى أنت عندك الاستعداد لده الشيء؟ زهى بتكملي؟ كنت مضطربة. إيش الدافع الذي خلاش تدخلي؟
الواقف، حسيت إنه واقف، إنه لا لازم ندخل. تقول الدكتورة زهى إن المستشفى لا يحتوي إلا على 7 آلات للتنفس الاصطناعي والقليل من اسطوانات الأكسجين، بينما تكاد تنعدم المعدات الوقائية. أول مرة قابلتهم كنت أوقف كذا، أنا إيش أعمل؟ إيش مفروض أسوي؟ أصحاب الصيدلية، أصحاب الصيدلية، محتاجة أدوية، أصحاب الصيدلية. اكتشفت في ذيك اللحظة إنه المستشفى كامل بغرفة بطوابقة، ما فيش في بحد إلا أنا وممرض والمرضى. هربت إدارة المستشفى وفر أيضاً معظم الطاقم الطبي. في كل عدن بدأت نذر مأساة في الظهور بينما كان الناس في محاولات يائسة للحصول على رعاية طبية. كان عبد الكريم يعتني في المنزل بوالده علي. كانت حالة علي تزداد سوءاً، فأخذوا ابنه في السيارة للبحث عن مساعدة، لكن المستشفيات كانت قد خلت من عامليها، وكان عبد الكريم يصور عملية بحثهم التي تزداد يأساً. دخلنا ولا حصلنا حد فيه اللي بالصداقة، ما حد فيه، ندور حد بس يقبل الحالة ولا حصلنا حد. فاضي ما في ولا بني آدم، كلهم بالنفس. أخذ عبد الكريم والده إلى 5 مستشفيات كلها كانت مغلقة. يعني تحطمت، يعني تنظر لإنسان عزيز عليك، إنسان غالي عليك، تشوف يموت عندك وأنت مش عارف تفعل له شيء. في مستشفى الأمل كانت الدكتورة زهى وقلة من العاملين مغلوبين على أمرهم أمام عدد أولئك الذين هم في حاجة ماسة للمساعدة. نقدر نقول إنه يوصل 80 100 خلال 12 ساعة بالنوبة الواحدة. إذا امتلت الأرض امتلت الأسرة كان يتم إخبار المرافقين المرضى بالساعة السريرية امتلت، فيش في بيدنا شيء نقدمه. فيا أما يتوفوا بسرعة يا أما إنه يتم إدخالهم بسرعة، لأنه في كثير حالات من اللي كانت تجينا في ذيك الفترة حالات حرقة ما كانش تستمر لساعات. حتى البريه المفروض كانوا يتصلوا لكم تجوا تشيلوهم، المفروض هذا أصحاب البريه في البداية قالوا لنا. سمع عبد الكريم بأن مستشفى الأمل لا يزال يعمل. قام بالتصوير في مدخل المستشفى. لا قالوا ادخلوا الأمل. الأمل اللي بصداقة، رحنا الأمل اللي بصداقة، ما فيش غير نفر واحد ما فيش معه أي شيء، لا ممرضة ولا معه أي حاجة. طبيب هناك، رحنا مستشفى الأمل نفس الشيء، هذا قاعد المحقل من الطبيب هناك، ما درينا واقفين عند البوابة. لكن المستشفى كان ممتلئاً. بينما كان ينتظر في موقف السيارات كان عبد الكريم يشاهد والده وهو يصارع الموت. الساعة احنا واقفين على البوابة عشان حال الاشتباه اللي معانا. أبوي الخط. خرجت ايش في؟ ابوي بيموت دخلوا. قلت له ما عنديش أسرة، ما عنديش أكسجين، أبي بيموت يا دكتورة. قلت له مش بيدي حاجة، كيف أعمل؟ أقول لك ما فيش، يعني حتى لو دخلت فين أودي أبوك؟ أخيراً توفر له سرير، لكن كان على عبد الكريم أن يترك والده يدخل وحده. قلت له داخل. لما دخلت داخل قال لي ممنوع الدخول، أنت لا تدخلش لأنه في مرض داخل، ممنوع الدخول. كان مني ليني أدخله وأركب له الأكسجين العادي 15 دقيقة مات. فأنا قلت لهم أنا شو أشوفه؟ الشيء يتأكد أبوي ولا مش أبوي؟ وقال لي لا توديش البيت مشان والدتك أو أحد يعني خذه من المستشفى مغسل مكفن وكل شيء وديه المقبرة. فأنا أخذت كلام الطبيب، بس إنما أبصرته بعيني إنه والدي، والحمد لله، ورجعت وديته المقبرة.
خلال شهر كامل لم يتمكن المستشفى الوحيد الخاص بكوفيد في عدن من إنقاذ روح مريض واحد. دعواتهم حتى صيحات وقعهم إلى الآن في بالي. أحيانا كيف تز في الليل شيء انطبع فيني، مش عارفة إذا بقدر أتخلص منه أو لا. ظل كوفيد يشكل تحدياً أمام كل الحكومات عبر العالم، أما في عدن مع حكومة في المنفى فكان الوضع كارثياً. كان وزير الصحة ونائبه في المملكة العربية السعودية تاركين موظفين في الوزارة للتعامل مع الأزمة. الدكتورة أشراق كانت نائبة وزير الصحة بالوكالة. أنا أولادي يقولوا لي ماما يعني إذا أنت لو سمح الله من بينتبهنها يعني بعدك، يعني إذا كان أنت الوحيدة اللي معنا إحنا من بينتبهن إحنا ماما ليش بتضحي؟ ليش يا ماما الناس كلهم هربوا يا ماما ليه؟ كان أقول لهم لا أنا بوقف مع الناس هودون. أخبرتني الدكتورة أشراق بأنها وقفت عاجزة أمام إغلاق المديرين لمستشفياتهم، وكانوا عاجزين عن تسييرها بشكل آمن في غياب أي توجيهات. عندنا نقص في الخبرة في إدارة الأزمات، إن نحن لم نستعد استعداد التام لهذا الوباء. هذه غلطة كبيرة كانت. خصصت حكومة المنفى 3 ملايين دولار للتصدي لكوفيد، أرسلت منها 200,000 إلى محافظ عدن لدفع رواتب الأطباء، لكنه احتجزها. ومحافظ عدن وقف 50 مليون ولم يصرف منها مليم لمدير مكتب الصحة حتى يقوم بمهامه. أخيراً في شهر آب أغسطس تلقى الأطباء الرواتب التي كان من شأنها أن تبقي عليهم في أماكن عملهم. سألنا محافظ عدن لماذا لم ينفذ تعليمات الحكومة، فقال إن هذا يعود إلى فترة المسؤول قبله وعليه لا يستطيع الرد. حاولنا الوصول إلى المسؤول قبله لكنه لم يرد. يعني نحن التناحرات ظلت يعني ما الشعب مغلوب على أمره، يعني يجب أن يحكموا بالأخير الضمير والمنطق. مع تزايد أعداد الموتى في عدن، أخيراً وصلت المساعدات. في مطلع آيار مايو دعت حكومة المنفى منظمة أطباء بلا حدود إلى استلام مهمة مكافحة كوفيد في عدن. مبنى كامل ما فيهش إلا أنت وممرض، وفجأة كده دخلوا لك ناس مع المعدات مع التجهيزات مع الطواقم ويقولوا لك إحنا معك. كان دي الكلمتين اللي كنت مستنيتهم من جهاتنا خلال الفترة اللي فاتت. كنت مستنية واحد من المسائل من جهاتنا يجي يقول لي دي الكلمة. الوضع مختلف تماماً حالياً عن الوضع اللي بدأنا فيه. الوضع اللي بدأنا فيه. حصلت الدكتورة زهى على معدات لائقة للوقاية الشخصية. بعد أن استلمت منظمة أطباء بلا حدود إدارة مستشفى الأمل، عاد الأطباء إلى العمل واستلموا رواتبهم. بدل ما كانت كل المرضى يخرجوا على في جنازة أو في كيس بلاستيكي أبيض، صاروا لا يخرجوا يمشوا. فيعني صعب إني أعبر لك، لأنه كان مثل ما الفرق ما بين النار تنتقلي إلى الجنة بعدين. لكن المشاكل كانت تلوح في الأفق والحكومة عاجزة عن وقفها. بعض المسؤولين المحليين شعروا بالتهميش من طرف أطباء بلا حدود. الممرضة هبلوا الإبرة. أنصحكم نصيحة لا تروحوا تعالجوا ولا أي مستشفى. هذا التسجيل الصوتي الذي انتشر بسرعة فائقة يشير إلى مزاعم بأن الأطباء في مستشفى الأمل كانوا يتعمدون قتل المرضى. يا أختي أعرف أني واحد يشتغل بمستشفى الأمل بالمختبرات، بس كان نحن نابلهم إبر قاتلة. والله العظيم يا بنات اللي تتكلم ويبكي.
التقيت بزملاء للدكتورة زهى فضلوا عدم إظهار وجوههم. بعدين أجوا بدأوا يظهروا أطباء بلا حدود عملت أطباء ودقوا الإبر وعملوا كله كلام يعني بدون أي إثبات يعني. إيش قصدك عن الإبر؟ يقولوا إنه من عمى في على أساس إنه اللي يكون حالته يعني قد منتهية أو شبه متوفي يعني إنهم يعملوا له إبرات رحمة، بينما هذا الكلام. لما سمعتي أنت هذا الكلام كيف شعرتي وأنت كنتي شغالة في وسط؟ كيف شعرتي؟ كبير، لأنه للأسف المواطن صدق، شريحة كبيرة صدقت هذه الإشاعة لدرجة إنه كانت تخاف خوف كبير من المحاجر، إنه أنا بروح هناك ما بتعالجش، أنا هناك بروح مشان يقتلوني، الأفضل إني أبقى في البيت أفضل. فأثرت كبيرة هذه الإشاعة للأسف. لكن لم يكن على الأطباء أن يواجهوا الإشاعات فحسب. من اقتحم المكان يعني بمسلحين. إيش اسمه الذي جاء؟ الدكتور زكريا القعيط. كان مديراً لمستشفى الأمل أي رئيس الدكتورة زهى، لكنه أجبر على المغادرة حين استلمت منظمة أطباء بلا حدود المستشفى، وهو الذي نشر هذا الفيديو. يتهم المتحدث المنظمة بأنها تسرق معدات طبية. في هذه اللحظات يقومون بإخراج الأدوية التابعة لمركز الأمل. أكدت لنا المنظمة أن الفيديو يظهر في الواقع عملية إعادة معدات كانت استعارتها من مرفق آخر في عدن. خضع هذا الحادث للتحقيق من طرف الدكتورة إشراق، ووجدت أن منظمة أطباء بلا حدود لم ترتكب أي مخالفة. أنا موثقة أكثر الكلام زكريا القعيطي. ليش طلع هذا الإشاعات؟ لأنه كان مدير المحجر، ويعني كيف ينتزعوا منه إدارة، وليس كل الحروب رصاص. كان علي أن أواجه الدكتور زكريا بهذه الاتهامات، لكن كان علي أولاً أن أعثر عليه. في هذا المؤتمر لنترجم ونخطط في وقت الأزمات اختفت كثير من الهامات، ولكن بلغني أن الدكتورة أشراق تعقد مؤتمراً للتخطيط لمرحلة المقبلة في تصدي الكوفيد. كان الدكتور زكريا ضمن الحضور ووافق على إجراء مقابلة. سألته عما يبدو علاقة متوترة مع أطباء بلا حدود. منظمة أطباء بلا حدود أنقذتكم من هذا الموقف، وأنقذت الناس المرضى الذي كان يوصلوا للمستشفى وما يلاقوش دكاترة لا داخل. يمكن أن تقولي أنقذتنا إلا إذا كانت دفعت، لأنه كان في ناس يموتوا في باب المستشفى قبل ما تتدخل منظمة أطباء بلا حدود. أما كانوا يموتوا كانت أطباء بلا حدود معنا أصلا من قبل شهرين. أن الموت حصل أثناء تحمل إدارة أطباء بلا حدود لإدارة المستشفى. الدكتور أنت سمعت التسجيل؟ أنت سمعت التسجيل عن إبرة الرحمة؟ طبعا أنا سمعت، وأنا لي اطلاع على مشاكل أكبر من قصة إبرة الرحمة. بس كمان في كثير من الناس بيقولوا أنه أنت الذي طلعت هذا التسجيل، ممكن توضح لنا هذا الشيء؟ والله شو أنا ممكن أقول أنه اللي طلع الإشاعة هذه BBC. هل ستوافقين الرأي بهذا الكلام؟ فكان الشحن يتم انه انا اناضل او اكافح لان اظهرهم بالفشل. لا، لم يكن. الانسان الناجح مهما قلت عنه عمله هو من يردع اي اشاعه. في 25 من تموز يوليو غادرت المنظمة مستشفى الأمل وساقت المخاطر الأمنية كأحد الأسباب. انتقلت المنظمة إلى مستشفى الجمهورية، لكنها واجهت هنا أيضاً مشاكل في إدارة المستشفى. بعد 6 أسابيع سحبت فريقها، وبذلك خسرت عدن الوحدة المخصصة لكوفيد. أول ثمنها على الأرض أول مرة أعتقد نحن لن نخسر أطباء بلا حدود، ولكن خسرنا من بيقدم الخدمة. معناته نحن يعني عرضنا المواطن للخطر، يعني عرضنا المواطن للخطر فعلاً. هذه ليس حكمة. حاولنا أن نسأل الحكومة في المنفى عن سبب إخفاقها في حماية أطباء بلا حدود. طلبت مقابلة مع وزير الصحة، لكنه رفض ذلك.
قال إن علاقة الحكومة مع أطباء بلا حدود ممتازة. عدن باتت مدينة في حداد. يبدو أن كل ساكن هنا فقد شخصاً بسبب الفيروس، ويشعر كثيرون أن الحكومة تخلت عنهم. سمعنا عن الجائحة الكورونا أنه منتشر في العالم، إلا من ناحية فيه غلط بس ما بدي حيلة. ممكن تنظر لابنك أو لزوجتك أو لأختك أو لأخوك بيموت مش عارف تعالجه. نخاف كثير، والمواطن اللي هنا يخاف كثير، لأنه في ضعف في الإدارة، ضعف كبير جدا جدا. أنا في طريقي إلى أسلم، مدينة محاذية للحدود مع السعودية. لقد وصل كوفيد الآن إلى جبهة القتال، لكن المعارك لم تتوقف. نداءات الأمم المتحدة لوقف إطلاق نار عالمي خلال الجائحة قوبلت بالتجاهل من طرف الحكومة اليمنية ومن الحوثيين. مؤخراً فقط كان هناك قصف في محافظة مجاورة. طائرة سعودية دمرت منزلاً وقتلت 20 مدنياً، من بينهم 9 أطفال. أغلب الهجمات هنا كانت باستخدام قنابل ذات صناعة أمريكية. الولايات المتحدة وقعت على صفقة سلاح مع السعودية بقيمة 100 مليون دولار. تخفيض حجم المعونات الأمريكية يعني أن يصبح الناس هنا أقل صحة، أكثر جوعاً وأكثر عرضة لهذا المرض المميت. الأطفال أحياناً توصل الحالات إلى 25 حالة، بنضطر على أن نفرش لهم في الأرض. تدير الممرضة مكية الأسلمي المركز الصحي الوحيد في المنطقة، ويتعامل المركز مع حالات سوء التغذية. خفض المساعدات يعني أن لديها الآن مرضى أكثر وأموالاً أقل. كان عندي مشروع جلس 6 أشهر، الآن المشروع هذا ما عادش موجود. ليش؟ قالوا إنه المانح بسبب كوفيد الدعم حقه قل، والمجتمع اليمني يعني خلاص ما عاد يشيلوا من المنافذ. جابوا لنا وباء كورونا، قبله كان الإسهالات، قبله كان إنفلونزا الخنازير. في ظل أطفال سوء تغذية مناعتهم صفر، فيما إذا انتشرت مناعتهم صفر. أدى القتال إلى نزوح 3.5 ملايين في كل اليمن، واضطروا للعيش في مخيمات مؤقتة كهذا المخيم. كانت الممرضة مكية تحت ضغط كبير من قبل، والآن مع تمويل أقل عليها أن تتعامل مع كوفيد، وهي الآن تقوم بجولاتها على الحالات المحلية. أيوة جاء بلغونا إنه في كتمة، فإحنا احترازاً للضرورة أن نتحرك. وجدنا علي وهو أب ل17 طفلاً، وقد فقد منزله في قصف جوي قبل عام. 17 في البيت وفي البيت كلكم ترقدون سوا. إلا كل المفروض على انه انت قلت عندك كتمه وعندك ذا وانت تعالج من اول، المفروض انه الان في مكان لوحدك. تريد الممرضة مكية عزل علي في مركز الحجر الصحي المحلي، لكنه لا يريد ترك أطفاله. ما أعرفش منهم، جالس معاهم أشتغل. إذا أنت رحت غبت للحجر من الذي يأكلهم؟ ما حد. معي حد. قصفت بيوتهم في الحرب، لا يعلموا من فين رح يأكلوا أولادهم. بيوتهم مهددة من الأمطار. الرجل الذي تكلمنا معه كان خايف أنهم يأخذوه للحجر الصحي ومش عارف مين اللي رح يأكل أولاده. في عيادة الممرضة مكية هناك مريض ظل يعود إلى هنا. رسلوا لعندنا، جاء كان يعني شبه ميت، ما في إلا النبض. حسن يبلغ من العمر 8 سنوات. حسن يفهم، المفروض أنه الآن في عمر المدرسة، لكن ظروف الحرب والعدوان هي اللي أدت بحسن إلى هذه الحالة.
سوء تغذية حاد حين كان رضيعاً أثر في نمو حسن. لا يسمع بشكل جيد ويتواصل مع والده بلغة الإشارة. طيب أنا لما يتعالج ويشفي ويرجع للبيت، ما هي الأشياء اللي يلقاها في البيت؟ ما فيش حاجة يلقاها في البيت، لا ماء نظيف، لا مسكن آمن، لا غذاء متوازن. 100% وش يرجع لي بعد أسبوع ويجلس فهكذا رايحة جاية رايحة جاية. حسن واحد ضمن مليوني طفل يعانون من المجاعة في اليمن. ارفع الحرب وخلينا ناكل الأشجار، خلينا ناكل التراب، خلينا ناكل ماكل، لكن دعم باسمي واسم إنقاذ اليمن على حساب حروب، هذه نتيجتها حسن وآلاف من حسن، مش حسن بس. وعلى فيروس وقدوا من الله يعني مسلط أو إنه بيولوجي. إن قامت الدنيا وقامت القيامة ونددوا وإنه انتهى والناس راحت وهات لقاحات وهات أسلحة. طيب إحنا ما فيش إنتاج لقاحي يبعد الحرب عنا ذي. كل دول العالم تنتج لنا لقاح ينزل لنا الحرب.